ليكي الاسكان بتاعك مش فاهم ايه فيها. غدير بليز البي وجوجو يحيى بليز. ويطلب من الناس ما عند نفسه، قال المتنبي. يجمعنا في المكان والزمان إنسان غير متواضع بحقه، غيري متفان برقي، مثقف وشهاداته ببرك لماعة عالية القدر، وهو صديق لاهوتي يخوض مضمار الإلفة والتجانس مع الأطياف كافة. له مقدمات كتب، دراسات نقدية حول عدد من الكتب والنصوص، ومقالات عديدة منشورة أدبية اجتماعية ودينية. مؤلفاته كثيرة جدا، واخترت كم البعض منها. أول مؤلف: اخترت أن أتزوج، وعجبني العنوان صراحة، 2004. البابا الذي أحببته من 2010، قديس حقلة، درب إلى الملكوت، نحن نشهد شهادات في الخور بولس الغالي، السائر لله، في الضلع عندنا أقاصيص، كتاب أبي 2015. وبعد من فيض فكره كتبا وكلمات رقمية وتوأم ثقافية للمنتدى، خاصته مع أفكار اغترابية لمؤسسها الدكتور جميل الدويري. تميز بالأدب القصصي والنقد النصي، حضوره بارز، مدير جلسات ومحاضرات، يعطي مما يتقنه ويغدق بكرم، ويسعى بثقافته إلى عالم من الوعي الفكري الصادق مع الذات أولا ومع الآخر. ابن بيروت وفغال جبيل في آن يجمع في تكوينه التراث والحداثة، يجهل لأصدقائه كما يتفانى لعائلته، ويجمعنا دوريا في لقاء أحبة مع الشعر والكلمة، يفتح باب الدار بالترحاب. عماد منتدى لقاء ومؤسسه دكتور عماد الغالي، الكلمة لك. أنا بس بدي أشكر باسكال على هالكلمتها وتقديمها رائع جدا، بس في شغلة كثير حلوة حقيقتها ممن قالت إني أنا مش متواضع، غير متواضع. هيدي متواضع على نفسي، هيدي تميزه لي. هيك عماد كافية، شو كتبت بعد منها؟ غير متواضع شو؟ بحق عليك بحالك. يحق له أن يكون غير متواضع لأنه عنده مؤمن. قالت لي دكتورة يسرى البيطار في إحدى أمسيات لقاء الأولى في الميدانية 2016: لي خال طبيب جراح عازف عود، يعشق الطرب العربي الأصيل، أحب دعوته يعزف في لقاء. وصار الدكتور قلب الأسد معطوق من أحبة لقاء ورواده الدائمين. لم يكن عنده واتساب، لكنه حجز نفسه في يوم الجمعة الثالث من كل شهر حتى بداية جائحة كورونا التي اجتاحته. دكتور معتوق، يفقدك لقاء ويفتقدك حبيباً راحلاً منذ يومين. أحببتنا
أحييت أمسياتنا من عندياتك الطربية ووثقت صداقات بيننا. في بيناتنا شاهدين أستاذ رامز لاش يمكن عم بيقلي من شوي موسى الأحبة. في ارتحالك تزرع ألما خاصا في قلوب من شنفت نفوسهم بقيم إنسانيتك البقي. نخوتك لأجل كل خدمة وكرم نفسك ويدك طبعا روحك العلائقية المعطاء. ليلة نفتتح أمسيتنا لقاء 78 بانحناءة حب ورهبة أمام روحك الهائمة بيننا الباسطة ابتسامتك لاعتدنا تزين ملقاك ونهتف بصمتنا الحزين لفراقك دعاء أن اذكرنا في علياء حللت فيها زخ بركات أبدية. أحبتي وقفة صامتة لذكراه الغالية دقيقة أو صامتة. قلبها العاصفة كبيروت جمالا رقة وقوة تحيا باسم البقاء وتجود بالعطاء. شعارها الحب لا مشروط وتغدق لأجله الروح على الورق. غاوية اعتراف صادق واثق من جودة الوجع وكرمه فتراها تتداركه وتحوله إلى مداميك شاهقة شاهقة العنفوان نتب علبك والشمس جوجو يحيى. تحيا الحب لأجل الحب. تحيا الحب لأجل الحب ولها فيه جولات وجولات شاعرة الفطرة والكيان المنبه لك. شكرا لك على هالتقديم الحلو. ميرسي كثير لكم لكل الحضور. ميرسي استاذ عماد الطعبي. بيسعد مساكم كلكم ويسعد مسا نظرة عيونك يا حلو. دغري بدي بلش القصة معك. يسعد مسا نظرة عيونك يا حلو. يا سحر ليلي طلتك بتكمل. يسعد مسا نظرة عيونك يا حلو. يا سحر ليلي لطلتك بتكمله. دقات قلبي بترقص وجودك هنا. حبك إلي كل الدنيا ما ببدله. وجهك قصيدة عشق لسنيني غنى. صوتك لحن نبض القلب بيترغله. حبك دياني بالعبادة بتنبنى. حبك قداسي بالصلاة عم رتب. حبك جلال الكون قدام انحنى. حبك وفا منك طهارة بحمله. حبك نبض مزروع بعروقي أنا. حبك نبض مزروع بعروقي أنا. حبك غرام الشرع عندي محلله. يا سر نجم اللي انكتب على اسمنا. نظرة عيونك للقلب بتزلزلوا. انت الحلم، انت الامل، انت المنى،
انت الامير اللي بالغرام تكبره، انت الهوى ما بحتمل عنه غنى، انت الهوى ما بحتمل عنه غنى، روحي الك راحت على جناح الوحي، قلبي الك انت الصفر منك اله. ونزولا عند رغبة احد الاصدقاء رح ارجع سمعكم قصيدة في طار سمعين قبل هلا، بس انا بحبها. يا ليل سافر ما تودعني، يا ليل سافر ما تودعني، ظلمك قتلني سنين لوعني، ضويت ياما فيك حلمي شموع، وعتمك لحن مقهور سمعني، حبك صلا أديتها بخشوع، وبزاوية من الظلم ركعني، قلبي جنحته والدواء ممنوع وخنجر غرام الغمة قطعني، تركتك ببكرة وحاضري مزروع، تركتك ببكرة وحاضري مزروع، لقيتك بماضي بعيد زارعني، سقيتك عشق من لهفتي ينبوع، شفتك على نهر الحب يعني، من بيرك منه الامل مقطوع، من بيرك منه الامل مقطوع، بحبل المودة عود طلعني، رميني على الموج اللي ما فيه رجوع، من دنية الاحلام رجعني، نساني عشطت من الفرح مصنوع، جلحني بفضا وهونيك ضيعني، حملني بزهرة بتنسي من دموع، من كاس النسيان جرعني. أوهام صرت بدفتري مطبوع، أوهام صرت بدفتري مطبوع، بهامش قصيدي حروف متعني، نسيتك بأمس الذاكرة مشقوع، بكتسب دفاتر ما بتنفعني، وحتى ما يبقى هالقلب موجوع، حتى ما يبقى هالقلب موجوع، كويت الجرح وتسكر الموضوع، ونسيت كل اللي مضى ويعني، جرحك ما عاد اليوم يوجعني. بدي خبركم خبرية اليوم يمكن صايرة معي. مين بيأكدها؟ ها؟ مين بيأكدها؟ ما لا بتسمع بتعرف إذا صايرة معي ولا لا، هي ممكن تصير مع أي حدا يعني، مش خسرة معي. بس شوف لوين ممكن نحن. بعدين برد وشتي والليل لف والريح، وبالقلب سجدي نبضها تسبيح، لا برد وشتي والليل لف والريح، وبالقلب سجدي نبضها تسبيح، والروح صفحات غصتها بدي تتنظر فصول قصتها، وفصل الهوى بلش يصير يزيح، مشيتو بإيدي سراج طفيتو، وقصدت مطعم كنت حبيتو، رحت على مقعد بالعدم مهجور، انطر وهم عايش معي مأمور، من سنين جوا القلب خبيتو، وفجأة ملاكي طلوا بغيي، فجأة ملاكي طلوا بغيي، أسمر برق روسل حوالي، والجاذبية سحرها موصوف، ما بظن عيني بهالجمال تشوف، كيوبيد سهم وصوب علي، عنده رجولي سحرها بادي، راحوا قعد بالمقعد الهادي، ولما طلبها قهوته مرة وسكر ما بده قال بالمرة، بقلبي قلت عنده الحلا زيادة، الفنجان صار يدور ويدوسه، الفنجان صار يدور ويدوسه، وكل ما شرب حسه عم يبوسه، مهيوب سطر غرته وشيبي، والكتر ما في بطلته هيبي، بلش القلب يدق ناموسه، ما قدرت عيني شوي عنه شيل، بصفنات فيها من الهوى مراسيل، وكل ما عليي يلتفت مرة ارفع بايدي تظبط الغرة، وترجع بغنج عليها عيني تميل،
قرب لحدي وصوب مني مال بنظرة لفوق الكون وددني وقال لي يا ريت بتفتحي لي مجال عيونك على رقصة حب أغوتني عالفور وافقت وقمت بالحال ومن فرحة الدنيا ما ساعدني وأول ما بديت خطوة الأميال وإيده على حن رقيق غمرتني صوت الحنونة خلف مني قال صرنا الظهر يا بنت نومك طال ومعزلين الحلم وعدني آخر فصول الحب عندك عز آخر فصول الحب عندك عز وحبي إلك عايش معك عزه وعمري اللي عن كل الخليقة انعز ما قدرت عنك هالعمر عزه وقلبي اللي عايش وما بعمره انهز قلبي اللي عايش وما بعمره انهز صار الحنين بصوتك يهزه وكسرت كاسي اللي كان طعمه مز ومن كتر ما عشقتك قمر بالليل بلشت وجهك على قمر كزه بحيري قمت ومشاعرك تقنين بحيري قمت ومشاعرك تقنين ساعة معي وساعة بفكر ضايع ما فيك تبقى هيك عالتخمين وبتعرف بإني عمر السنين لمحبتك هالكون مش سامع بسمع كلامك بالعشق مغزول وإحساس بيغلغل بوجداني صوتك حنانك بالهمس معسول بسجل بفكري كل شي بتقول وبالفعل عم شوفك حدا تاني ما فيك عمري تتركه مرهون ما هيك أستاذ عماد؟ ما فيك عمري تتركه مرهون عايش على أطلال كلماتك ما بقبل الحب اللي عندي هون ولا بقبل الهامش بقلبك كون ولا انحسب من بين هفواتك ما فيك قلبك تقصمه عاتنين تقتل بقلبي مشاعري الحرة ما فيك قلبك تقصمه عاتنين وتقتل بقلبي مشاعري الحرة قدامك وبحطن أنا حلين يما بقلبك بسكن النصين يما ما بدي إياه بالمرة لماذا تعشق الجود؟ لماذا تعشق الجود؟ فأقول لكم لقد أغرق قلبي وعمري لها جدائر وأنهار وسيال زرع. خيالك مرة عطره حبس روحي حبس. خيالك مرة عطره حبس روحي حبس. قلبي انفتح لما صدى قلبك همس ولقيت عمري بسجن قلبك حابسه صرت النفس صرت الهوى اللي بتنفس ورح ضل حبك هيك لاخر نفس تلجك سرق عمري تلجك حرق عمري وسرق طعم الدفى صار الوقت ياكل حنين وما اكتفى وضل القمر ينطر على حفاف السهر يقطف دمع ينضر شمع يرسم صور ويوعى حلم على صدر إحساسك غفى روحك صلاة الحب قلبك معبده روحك صلاة الحب قلبك معبده حبك غرامي بعد الله بعبده بجمع حناني من مدارات الفلك بغني لحن هيمان مكتوب الإلك وبقضي حياتي للممات بردده حب وهوى بقسم على فصول السنة حب وهوى بقسم على فصول السنة صيفك غوى وبردك بنار ويضمني نبقى سوا
نحلم سوا ونكبر سوا، ما في نوى ايام نعش وهوى، انت وانا من بعد ما تفنى الدنيا. حلو. قد ايه الشيء حبه كتبته على خيوط النار، حبه كتبته على خيوط النار، دم سكبته بمحبر بحبري، تاكلنا جن الهوى واحتار، ومن بعد موتي يمر جنب الدار، يقشع دموعي من تحت الحجار ويعرف باني بعشا بابري. شكرا. عطر غمرها بألحان وأنغام الفرح، سكبها بكاس عالي بصحة دهر، ونبيل القوافي توزع على السطر، إلي فرح فرح عارف إنه نسمع. ميرسي كتير يا باسكال على المقدمة الرائعة. مسا اللقاء، مسا الشعر، مسا الحضور الكريم. سألت الحلو من وين يا جوجو، سألت الحلو من وين يا جوجو، سهل الحلا البقاع ومروجو، حضورك قصيدي معطرة بإحساس، حروفك عتم الناس بيروجوا، سحرك غدير مزين تطلي، سحرك غدير مزين تطلي، يمكن جناين ورد مع فلي، كيف النحل حايم على الأزهار وعشفافك الأبيات بتصلي. وباسكال يا بسمة صباح النور، وباسكال يا بسمة صباح النور، فيك الأدب والفكر شعلة نور، عمرسمك عم تضحك الكلمات وصار الفضا من ضحكتك مسحور، وفضلك عماد الفكر منسينا، وفضلك عماد الفكر منسينا، جامع طيور الشعر علمينا، من منبرك شعار حملوا النور، حروف بلون الشمس عبوا السطور، وقلبك قلب بالحب حاوينا. يا شعر يا راسي على بحوري، يا شعر يا راسي على بحوري، حمل مراكب فكر بحضوري، شاعر أنا وبملعب الأصدان، حبر الأوافي مكرس حضوري،
بكمشي الوحي، بخلي الفضا سكران، بندن خمر عم يسكر حضوري، بهز السطر برقص ملوك الجان، بخلي الحبر يرقص على سطوري، بفضلي انا زهر ورد نيسان، اخضر الربيع بحقلة زهوري، برشرش اواف السحر على العشقان، بطيب غزل عسكملة فطوري. دعا يا شعر وخمر الاذهان، واخرق جدار الصمت والحيطان، مع كل سطر رش العطر الروري. عزمت القلم، عزمت القلم يعني، عزمت القلم يرقص الالهام، حبوب ما كسب خبر مره، قومي اطلعي عاقرب مجره، تا ارسمك تحفي على لوحه خام، وعحسنك النجمات تتمره، نغاب القمر معذور ما بينام، منك عكتر السحر يتبرى، ضلي يا حلوي بلمعة الايام، كل الكواكب على السحر بتنام، ضوي لوحدي بالعتم برا. شكرا. فوق السطر كان الحبر زعلان، فوق السطر كان الحبر زعلان، يبكي مثل دمعات محترقة، وتحته الورق يتنشق الحرقة، بقلب العتم في صوت شاعر كان عم يختنق وما تسمعه الزرقة، وعم تشتعل ناره بلا دخان، مدري احترق على لوعة الحرمان، مدري انطفى دمعه على الورقة. بدعسة صبيعك فاع ضغط التراب، بدعسة صبيعك فاع ضغط التراب، فاق الفجر من طلتك مسحور، عيونك سحر ما تفسروا بكتاب، يطل البدر من عتمة الديجور، هزة خصر بتدوخ السرساب، غنج وضلع يضوي عظم القبور، اشفافك رسم خلى السحر خلاب، ركوة قطر عطراف عين تفور، بوع الصبح عطرك لبعد الباب، حس بدفى غطى على نور الشمس، حس بوهج شعل بقلب النور. حبيب قلبي شق الحلم وردة حلا كوني، شق الحلم وردة حلا كوني، وخب الندي من صايحة عيوني، شق الحلم بعيش الغزل مرات لو ما تمر، وتطرق عبابي دموع حنية، بعيش الغزل مرات لو ما تمر، وتطرق عبابي دموع حنية، كل اللي عرفوا الشعر قالوا حر للرفض، مين اللي قال الشعر مش مقهور؟ مين اللي قال الشعر مش مقهور؟ وبدو شي مرة يفضفض الناس، أبيضوي بعتم القلب شعلة نور، وعم تشرب الآهات من كاس، ويمكن شي مرة تقشع محلة، يمكن شي مرة تقشع محلة، شاعر نسج بالدمع خيطانه، لكن بضل محير مقلق، لما خيوط العمر تتفتق وما علقوا على الصدر نشان. هيدي كمان هيدي صارت معي القصة، رحت عن طبيبة قلب أول مرة بزورها، بقى لقيت صبي خارج جديد وبحلم كتير، فصحيت من دون ما أعمل فحص.
فهلا لحالكم بتعرفوا شو المضمون. ليك انا بني شيء استخدمي عندك. كرم عينك. حطت على قلبي كفها وقالت عبي النفس وبعد النفس ودي وكل ما علي بالنظر جالب عطر الورد على القلب بينادي. حطت على قلبي كفها وقالت عبي النفس وبعد النفس ودي كل ما علي بالنظر جالب عطر الورد على القلب بينادي. كمشت وجع بالروح شو شالت بال السحر مش ممكن يهدي قلب اللي كان يحس بالآهات بقلبه وجع مزروع من مدي. راجع عليها شاب بالعشرين وغيره طبيبة قلب ما بدي. مرات بالي بينشغل باله لما عقلب البال بتفوتي وبتمنع الآهات وسكوتي. مرات بالي بينقلب حاله لما بقلب البال بتموتي وبتفتحي أبواب تابوتي. نحكي شوي عن وضع لبنان. مرعبن علي الموت مش رح موت عموت يومي ألف مرة ومفصل التابوت ببيروت مطرح مراخي أرزنا غرة. الأغراب عم بتموت حتى تفوت أو تملك شي شقفة أرض مخضرة أو نحنا تركنا أرض فيها بيوت. أرضي بدون الشعب مش حرة منموت حتى نعيش بها الكون ومنعيش حتى نندفن برا. هيدي القصيدة اللي حب إلى قلبي هيدي اللي ضحكت دومينيك إلا ضلت حكي ما الضحك غنية سمعتها أنا لكن بعيني. قلبي بضحك نزل معه غيمة ولما بكي خلى الدنيا خيمة قلبها أنا ومقفل علي. شكرا لكم جميعا. بين التقليد والحديث ترثرث فراشة الغديم لنصر التعمق بالأصول اللغوية وتحلف بالدين وفاء للمشاعر بأنغام الشعر والتعليم. أنثى تغدو على أوراقها لهيب الشغف غدير نصر الدين كلنا شوق لسماعك. Thank you.
مساكم جميعا. شكرا دكتور عماد على هالطاولة الحلوة، شكرا باسكال على الكلمة كتير حلوة هالفيك. ببدأ كما دائما بقصيدتي الأولى الموزونة للمرأة، هواء أنت ولن أزيد. قد صغت من خمر المودة مدخلا، ما مر لحظ فيه إلا أثملا. قد صغت من خمر المودة مدخلا، ما مر لحظ فيه إلا أثملا. أودعت من رب البرية طيبة، والطيب من طين الأنوثة أشفلا. في كفك اليسرى أشدت حضارة، والفلك يجري في يمينك مقبلا. والله خصك سورة من فضله، قرآن ربي في النساء تنزلا. يا آية حبلى بآخر ركعة، تسبيحها فرض وواجبها صلاة. إياك نحمد نستعين بجنة، من تحت نعل الأم تفرش منزلا. يا أنت، يا أنت عين الليل تسأل كحلها، كم ذا سهرت فصار جفنك أكحلا. أم كم مددت بوشر سطحك للسماء، حتى ارتمى قرص تحمر مخجلا. من شمس مرآة تعاكس خدها، لتزيد من فرق الجمال تجملا. تبقين أنت، تبقين أنت بوسط شمع بائس، لم يعط قدرك والأنوثة تكفلا. من ذا الذي يحوي الرجال وضعفهم، إن كنت أول من قسى أو أحملا. كل يريدك يا جميلة فاسألي، عقل فقلب من هوى لن يرحلا. حواء تهتز المجالس من حكت، سمع المليك وقلب آدم زلزلا. إن النساء مقامهن مقدس، فادخل إلى أعتابهن مبسلا. قصيدتي الثانية بعنوان عساك تصير في يوم يسوع، ولكن أبدأها ببيتين أقول بهما: أنا قد هجرتك حين خنت قصيدتي، أنا قد هجرتك حين خنت قصيدتي، وكسرت أوزان الهوى مختالا. أنا ما تركتك من صميم إرادتي، لكن قافيتي تريد رجالا. عساك تصير في يوم يسوع، دموعي بين جدران الضلوع، دموعي بين جدران الضلوع، تفيض علي معلنة خضوعي. ألا يا قلب ما يعييك حتى تذل إذا طردت بلا رجوعي؟ وما بال العيون إذا أهيلت، كما يجري الفتيل دم الشموع. كما لو أن روحي قد أبيحت بمنزل عابث لاه خنوع، بنشوان يعب الخمر سرا، وشيخ مدع بين الجموع. بعنترة المزوج من ثمان، وباكن دار عبلة في بلوع. فيا أسفي عليك، فيا أسفي عليك ويا هواني، ويا للعار من وصم الخنوع. ترى كأنه حمل وديع، وفي العهد رب للخشوع. ولكن لو تبدى طيف أنثى، رأيت الغصن مزدحم الفروع. وألقاني إذا هاج اشتياقي، وألقاني إذا هاج اشتياقي، سآكل لوعتي وأسد جوعي. عليك رميت من كيدي وغيظي، دماك جرعتها نخب الوقوع. صلبت الحب رفعت الخطايا، عساك تصير في يوم يسوع.
تابع الغزل أقول له لصاحب العيون الأغنية دعنا من الشعر القديم لدي بعض الأسئلة ما هو اسم قلبك؟ شاعر أم حاضر كي أدخل؟ أي البحور تصب في عينيك حتى سولت نفس الإله بأن أزرقها الذي في بني عينك غارق سكب السماء كقهوة كي يحتسيك وبدله ومضى يحاول بالتراب فأوشكت حبات بنك أن تعاود خلقنا من بعد أن كل الملائك أكدت أن احتمال الطين فيك إشاعة وأقول إنك خالق سكب الوجود وشكنا إني كفرت فهل تعي ما أنت فاعله معي وبأن صوتك أشتهي ولأن كل حديثنا أهواه ألا ينتهي هل استطعت بأن تبدل يا فتى فيها الشعور ببوصلة شتت كل قصيدتي وجهاد قلبي مشكلة فاجعل عيونك قبلتي حتما تحل المسألة. أيضا خمسة أبيات غزلية خذ نبض قلبي يا حبيب فإنني نار خذ نبض قلبي يا حبيب فإنني نار ووحدي من أراك فأخمد لا شيء يعنيني إذا ما كنت لي سكران إني في هواك مشرد دع عنك حربا دع عنك حربا من جنون مشاعري ضم الوريد على وتينك مقصد صليت في محراب حبك مغرما وعلى شفاه من سعيرك أسجد فجهنم بوجود حبك جنتي وأراك طوعا بعد ربي تعبد نأخذ الاسم لشعراء المحكية وأتعدى على شاعر المحكي بقصيدتين أو ثلاث الأولى هي مقطع صغير لأمي لأنها موجودة بيننا إلا كلمة لالله صلت الشفة كلمة لالله صلت الشفة فتش عقبلة جنته بتمي وبصير بوسي ناطرة ضمي وكل ما خلص تمي واجي كفي بسلم بدون شفاف عقلي قصيدة بعنوان بلاقيت صحيح بقول كلمة يعني نحن كلمة نحرق إلينا بحب جديد نخسر إيد فبقول كل ما حرقت ايدي بحب جديد بتعلق قصيدة مخنقة بجيلي بعدل عجرحي وبمحيا وبعيد زاد الغلط حتى اختفت ايدي ومن بعد ما ايدي خسرت حسيت مثل كأنه ما عدت ابشر وكل ما تجي عيني تتكتب بيت بدور علي للمضاءه تطلع وبحس اني ما عدت انفع كلمة غلط شو بفيد محوني بس قبل ما ايدي الجرح يقطع نسيت من عين الشعر بطلع بلاقيت عم سلم على عيوني بلاقيت عم سلم على عيوني وبختم بقصيدة كمان محكية للمرأة سمعنا انه المرأة عم تعنف وقتلت فتاتان في دول عربية مختلفة فبقول بأي ديانة حللوا إنه الصبي يقتل مرأة أو بنت ويقلها احترمي دين اللي الله نزله مين بدلوا عين رجل شرقي الرجال عنده عيون بس عايب ما بيبكي الرجال فيه يخون وكنك ما راح احكي بالمجتمع لو كنت رجال بدك اسم وحق الاسم للبنت بده براءة جسم ان كنك صرت
الماضي وشحنك جمعت كتاب هي شغلتك بالله راس النضل فاضي وكاس العدل مزاب كل مصلة متملى من محكمة الله. مش حرام تخلص؟ لا اسمي انا كنت عارف انه هي الأغنية رح تكون عيني مش هيك قلبت عيني حبيت تكون هيك مثل ما كانت. نحن بلقاء عندنا فقرة اسمها قراءات. هيدي الفقرة كنا عاملين منها قصة من زمان، كانت هي لقاء وكانت هي أمسياتنا، قلبناها صاروا الشعراء بالأول والقراءات بعدين. أنا بعرف إنه بيناتنا شعراء كبار الليلة، بدي حييكم شخصا شخصا، شاعرا شاعرة، وبدي أطلب منكم إنه قبل ما أقول لهم ميرسي للشعراء الثلاثة يلي أحيونا أمسيتنا مشكورين كثير وبتصور إنكم حبيتوا، طب أقول أكيد خليكم شيء أنتم تحبوا عنه. رح أعمل عزاوي اليوم، رح أنا أعيط للشعراء وأنا بدي كل واحد يقول له تعال مش إنه مثل قبل مين بحب. رح أنا أطلب من شعرائنا وسميهم الليلة. رح بلش مع شاعر بعرف إنه بحب عادة ما قال له بالقليل بالأول، هالمرة رح بلش فيه مالك صنخ. يسعد مساكم ومسا الجميع. احرجت هلا بس انه شاعر زجر مش نازل يتعرض لاحراج، فمن الخوابي بحب سمعكم شيء خاصه بالزجر وبوضع الزجر اللي عم نعاني منه بلبنان اليوم. قول زجر لبنان جينا تنعيده ونسهر مع الاحباب عايده، وكل البدن الليالي الخوالي ومجد الشعر على المنبر يعيده. زجر لبنان يا عالم رساله، شاعر مرسل وساعي بريده، وموسم خير عزنون الدوالي عناقيده عم يزيد قصيده. زجل لبنان يا عالم رسالي، شاعر مرسل وساعي بريده، وموسم خير عزنون الدوالي عناقيده عم يزيد قصيده. وروضة مزيني فيها لحتالي، قمار الورد بتغذي وريده. زجل إنسان بالكلمة مبالي، هم ورفاق موهبته يزيده. وجاي اليوم طاوصي الرسالة، بعد ما استحقروا الفن ونشيده، عملوا مهرجانات وليالي بموسيقى الغرب فيها تيشيده. ما حكيوا لا بتراث ولا بأصالة، حكيوا بس كيف بيستفيدوا. أنا مش ناقدي تقل عحالي، همي كيف للمنبر نفيدو، تنخلق شعب من غد العمالي، تنرهق جيش من نقص عديدو، تنلغي الفكر من هين المقالي، تنهري السيف من شوه حديدو. بس الشعر بده يضل هالي، قدر ما يحاولوا يلغوا وجوده، عسر غصب عنهم رح يعلى رصيده. بشكركم أنا وبشكر لقاء وبشكر طريمات. أهلاً بكم.
شكرا يا عيلة. رح اطلب من الشارع مشتين بارد. ما حسيت انه لازم تخاطروا حالكم. حضر حالي. حلوة حلوة. واللوني واللوني بجروح هالكرزات، وملوني بجروح هالكرزات، تفنى عتم الحب من شافي. تاري العشق تاري العشق مثل الكرز حبات، تاري العشق مثل الكرز حبات، بلون الوجع عم ترسم شفافي. ايدك الي ايدك الي صار الهوى ضمني، ايدك الي صار الهوى ضمني، بين القميص وبدلك مشوار. لميت نبضك وشحبت شمي من ريحتك، فتح بجسمي زرار. بحد القلب عم ارسمه تمي، واطبع صدرك شفتين صغار. لو كان قلبي معي ما اخترت غيرك، ولا رضيت سواكم في الهوى بدلا. لو كان قلبي معي ما اخترت غيرك، ولا رضيت سواكم في الهوى بدلا. لكنه راغب في من يعذب، لكنه راغب في من يعذب، وليس يقبل لا لوما ولا عدلا. يا من حاورت الرياض بخدي، يا من حاورت الرياض بخدي، وحكى طبيب الخيزران بخدي، دعا كذا السيف الذي جردته، دعا كذا السيف الذي جردته، عينك أمضى من مضارب حده، عينك أمضى من مضارب حده. شكرا ميشا. في شاعر خطى ولا زاد، نجم هو في هاليومين، بدي ادعي الشاعر امير فهد. من فضيحة بس، امير بكره هو مكرم في علي، مشان هيك قلت انا انه هو نجم. حبيب القلب. مساكم فرح الاصيله. شكرا دكتور وشكرا لحضوركم. حلوه لما براج المجد تطلع
بطلعهن درجي درجي، بس الأحلى وأحلى بعد لما تكون المعرجي. دموعي دموعي بعد مش باكيون، مش ناسيون، عم صملن بالبال. دموعي البعد مش باكيون، مش ناسيون، عم صملن بالبال. خبيتهن عن قصد تأكتب فيهن شعر بعد ما نقال. وهودي اللي بوجهي، هودي اللي بوجهي عم يوجهوا جروح. وهالكم سطر، هالكم سطر بكتاب عيني، هو مش سبب تتشفقوا علي. هودي أنا لليوم عالمفضوحة، وبعد صلبي عخشاب الروح يفضلوا من مسامير إيدي. أنا متواضع مثل الدكتور. أنت إيه؟ مثل الدكتور متواضع، متواضع مدري قديش، وشايف حالي مع إني ما بوقف عمرالي، ليش بحس عم تنقل عني. فيروس فيروس عم تدفق مواسم خير بتقول فيها ربنا توصى. فيروس عم تدفق مواسم خير بتقول فيها ربنا توصى، وفيروس ما إلها وظيفة غير تتنفع الحلاق بالقص. رح أقول بلكي شغلتين غزل، رح أقول شغلي لأمي منعطفها على حب غدير لوالدتها. إحساس أمي، إحساس أمي لغز، سألني ما بعرف كيف يوم اللي كنا صغار والفقر كف ونضيف، تمان جوع نهار تعجن صبيعة خبز وتهل كف رغيف. إحساس أمي لغز، سألني ما بعرف كيف يوم اللي كنا صغار والفقر كف ونضيف، تمان جوع نهار تعجن صبيعة خبز وتهل كف رغيف. وما كان عنا صانعة بالبيت، ما كان عنا صانعة بالبيت، ولا في حدا جايب لنا طحني، في بس أمي. وكل ما عديت كم ألف مرة جالي صحني، كل ما قلت يا رب سامحني. وبيي اللي عمره 14 سنة غياب، تيمنا بمجد ابني، بقول له بيني وبينك دعستين تراب، بيني وبينك بيي دعستين تراب، رخي صبيع الوقت انطرني. بيني وبينك في كثير غياب، بيي بيني وبينك دعستين تراب، رخي صبيع الوقت وانطرني. بيني وبينك في كتير غياب، وكل ما بقول المجد تقبرني، كل ما أنا وياك صرنا تراب. غمرة امبارح سببت لي مشكلة، ومطرح قميصي صرت أحد للغسيل، مع مين كيف وليش هون البهدلة؟ انتي ما خبرتي حدا ولا بتقبلي، بس بنصيبي عطرك لسانه طويل. رح اختم بشغلي بعد كتبها يا اخي شيء سهو، مدري قصد ما قدرت حلها. سهو مدري قصد ما
ما قدرت حلا بعرف كانت الفكرة جديدة كأنه بلحظة الخلق المجيدي مثل اللي كان عم بيقول حلا فلتوا من الوقت صبيع الله طلع ميلي مرة وميلي أصلي. شكرا كثير جميل. بدي أطلب من الشاعرة إيزابيل كسرواني صغير في سرواني الصديقة الغالية. شكرا. مساء الخير. كانوا صغار ومن بسمتهم اقشع قمر بيسال شو كنت انطر يرجعوا ويتجمعوا عالمعجم المليان وضجه وضحك ببيتنا عليان وغمر الدفا من بين شو خافي تعب بمبسم الحليان وكان الفرح لبيتنا عنوان صار الفرح بالقلب صورة بسرقة من عزنا اللي كان مبارح كنت ناطورة رجوع وصرت ناطورة الحيطان. قصيدة رح قولها لحارة حريك يلي قلنا الحبيب مدفون هوني حد الكنيسة بقول شو سمعت عن ضيعة بقلب بيروت بيت وحديقة ودالي وبركة وجيران عاشوا عمرهم عمرين ألفة ومحبة بقلبهم بركة وقت الفرح يتشابكوا الإيدين وتكبر الفرحة بفرحة الشركة وبظروفهم الصعبة على الميلين وظروفهم الصعبة على الميلين كتفك على كتف مجابه العركة والحرب مهما تفرق الشملين بقلبهم الحارة وساكن العينين وتبقى لحظة نسيت اللي زمن شايل والحرب مهما تفرق الشملين تبقى المحبة الزاد والتركي بقلبهم الحارة وساكن العينين ودرب التواصل بينهم حركة وسيرة أهل يا عطر بخورين مثل المزق أخلاقهم مسكي تمنيت لو لخلقت من جيلين تعيش فيها وهامتي اتكي وكبر ولادي ضيعتهم يومين بحارة حريك حرقتي بشكي وبسمع صدى نهدات المشادين من مأزني عم تنشد الآيات وقبة كنيسة راسها بتحكي. أنا سمعت شكراً إيزابيل في المزور سمعت أستاذ الشاعر إلي فرح بحي الشاعر الفلسطيني ذكرني باسمه يحيى الكرشاني شاعر يافا الحزين تفضل الله يرضيك نحن بنسمع منك قصيدة لا الحزين في شان وحدي مساء النور والأنوار على الشعراء والشاعرات الراقيين رح هلا أنتوا في قصائد غزل هلا رح ألقي قصيدة وطنية وأنا بمثل قضية وهي قضية الفلسطينيين وفي غمرة أحلامي سألت القصيدة يوما من عن فلسطين الحبيبة فغصت بالغيوم وبالأحلام البعيدة نحن هنا وبالأحرى هناك في شوارع القدس العتيقة
ماذا نصنع؟ نسلم على انبياء الله قاطبه سلاما ونلقي التحيه على الشواهد الباقيه. نحن هنا لاي شيء يتدحرج عن فرس الراقضه او اي شيء يتناثر من جرس كنيسه القيامه الدليله او صوت اذان يصدح في الافاق البعيده، صوت اذان مسجد الاقصى الشريف. نحن هنا بين الحصى نصنع الرخام لنزين به واجهة الوطن العديدة. قد نحب أو لا نحب طريق دمشق ومكة والقيروان، ولكننا نحب طريق القدس وعمان. نحن هنا تحت ظل نجمة، تحت ظل نجمة، تحت ظل نجمة تنير درب الحرية. أين يا سادة؟ في فلسطين السليبة، في فلسطين الشهيدة، في فلسطين القعيدة، في فلسطين القعيدة بين حنايا كل قصيدة. نحن نعشقها بالوجد وبالوجدان وبالنبض وبالأحلام. هي الحبيبة، هي الحبيبة. مع تحية شارع الحزين. نسمع شعر زين شراح سيدي. صفراء اللون، حمراء الخلف. مرسي للترعيمات، مرسي للقاء. نبضي عسطر الموهب مدبوح، نبضي عسطر الموهب مدبوح، ينزف حبر ويعطر الورقة، صمت دجر عحرفها مشلوح، وغصة بريق الوقت محترقة، تغفي حنين القلب بالفرقة. بعدك صدى النبضات بعروقي، بعدك صدى النبضات بعروقي، وتنهيدة الحرمان مش مزحة، كف القدر بهزني فوقي، تتراقص الأوهام عحروقي، وبتجرجر النهدات عالصفحة. بيكفي حزن تشرين شو القصة، بيكفي حزن تشرين شو القصة، تتهرهر الأحزان عدربي، ويصفر هوى الدمعات والغصة، رجع هواك ولهفتي حصة، تترجع الفرحة على قلبي. صار لي عمر عم دوب عم دوب سنين، صار لي عمر عم دوب سنيني، واندر تألمح رهجة عيونك وتمر ثوبي تبوس جبيني، نطرة وهم ما عاد تكفيني، ولا عاد بدي أعيش من دونك. شكرا. بدي أطلب من الشاعر شامل محمد يتفضل. نحن كان لازم نبلش معك بالأول لأنك أنت ضيف عزيز وجديد، أول مرة شاركنا بلقاء، بس كل الشعراء أحبها. تفضل. هيدا أنا، هيدا أنا مش آدم مغنى ولا وائل بموال يتغنى، هيدا أنا هالشاعر المجروح، مطيب بشعره أفئدة وجروح، كل همه بس يهدي الروح والشعر يمشي مثل ما تمنى. هيدا أنا إنسان حب الغير، وبكل رشفة نهبته يهفي، عشفاف كاس وما تمرت طيب حتى وصل هالكاس للشفة. هيدا أنا المشروب عتق بيد، يسكب ظمأ آخو على الصفحة، لا بتكسروا ويلات أو تمهيد، ولا بتكسروا الأصوات والبحة. هيدا أنا ما غلق أبوابه وسكر عقلبه
وسكر عقلبه وضيع المفتاح، ولما العدس بيحن لطرابه بيدق عقلبه يقل مفتاح. هيدا أنا فلاح شق النور وعبيدر الأشعار مسكوبة، ولما القوافي تزنرت ببحور طلعت على اسم المجد مخطوبة. ما بيقلب الحمرة على تلم البور ولا بيعتني بوجوه مقلوبة، تعبان على أرض سكنها نصور ومشغول باله بضل متعوبة. هيدا أنا لعصفحته تاريخ، هيدا الأنا بس مين معرفته، مكنه الشكل بعانق المريخ، كنتو صور عصفحته شفته، حامل بإيده حبر مش زرنيخ، دا كل ما غلغل بصدره سيخ تصدح شعر أوتار حنجرته. شكرا شكرا كثير. شعرها مريم، مشغول اسمي مريم. مريم تفضل. سبقتني، بدي اقول لك انه سبقتني نعيمة بس عرفتو. عرفتو مسيكم بالخير. قالوا ربنا فردوس سوا، قالوا ربنا الفردوس سوا، جنة لآدم وحواء فريدة، ما طاقوا عيشة التفاح جوا، وشو طلعت وقتها حواء عديدة. عملوا حكاية العشق المكوى، وقصة بلع آدم مش جديدة، وبفردوس الفكر تالشعر دوا، قطف التفاحة العمر بنهيدة، أنا بالعكس عن آدم وحواء خلقت الشعر من ضلع القصيدة. شكرا بس. شعر مخبية وهيك في صمت مطبق. جوليات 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 من بعد جوليات رح أطلب من الشاعر عمران شحالي بيننا. في عمران شحالي بيننا، حضرتك انا سمعتك عم تعتذر هذيك الساعة بس مش عارف انه بدك تعلم هيتك علاقة المرة خلص فيش تراجع. المين وقال لا هذيك الساعة
بس مش عارف اسمه انا بعتذر. تفضل يا ست جوليان. لكنه رحل مع رحيل العمر، لي معه في كل ركن ذكريات تفيض في جسدي ندى القطرات، تهمس في روحي روعة الكلمات، وتسري في عروقي فتعود إلي الحياة. فأنا قد أحببته أكثر من جميع الكائنات. في سكون ليلي أحس بحزن واشتياق، أرنو إلى حب قد حلق في الآفاق. أشتاق إلى صدر يضمني إلى عناق، ألم واكتئاب في نفسي قد خلفه الفراق. وحدة قاتلة لم تعد تطاق، ولا أدري متى انعطاك. عمري أوافي مشتتي لملمها، تزهر أصالة شعر يغلي دمها. شعر عمران شحالي تفضل. غشمت حالي وقال ما عندي خبر، مطرح أنا معزوم القمر. كنا افترقنا صغار من ماضي الزمان، وجاي عبال اليوم يجمعنا القدر. صول الرواية تبلش بكم يا مكان، رح خبر القصة بكلام المختصر. هونيك ضيعة غافية بحضن الأمان، خلقنا صبي وشاب هرموش السهر. قلب اللي كان مثبت بجسم المكان، من وقت شاف عيونها صوب عبر، رقة وجمال وذوق مجبول الكيان. أجمل ما شاف القلب بعيون النظر، من بعد ما حبيتها ومن بعد ما حبيتها وشهد العيان. قرر أبوها يفل عجناح السفر، ابعدنا وقالت لي حبك بقلبي مصن، لكن ما عندي رأي مع والد أمر. يا ربنا بهالكف أنت المستعان، مكسور قلبي بعد ما كان انجبر. يوم الوداع تلولح بأجمل بنان، وعدموع بدموعنا عالخد عم تنزل مطر. ومن وقت فلت ما بقي العمر ضمان، وكل يوم حس الموت عبالي خطر، بين انتحر أو بين اذكرها بحنان. قررت اني كمل وقلبي صبر، وضلوا عليها يسأل القلب المهان. لكن ولا مرسال من صوبة حضر، حتى قالوا لتزوج بواحد فلان. ورغم العمر والوقت احساس انكسر،
اليوم جاي اشوف ورد البي لسان، ودقات قلبي بصوت سمول الخطر لما لمحتها عرفتها قرية البيان. قلبه معرف لها اجمل صور قديش بدي اقربه ولكن جبان. بركي ما عرفتني وبجهلها هالنهار جاي لصوتي، جاي عم تضحك كمان. مش انت يلي حبك بقلبي انحفر، شباك عم تعرق يا خد الشمعدان. معقول حبي عاد وضلوعك هدر؟ معقول وردة حبنا صارت جنان؟ قلت لها انا نسيتك ورب البشر. الوقت الحلو ما اسرع ويمر الدعان. خلص الحفل يا ناس احساس انفطر من بعد ما زهر بقلب العنفوان. رجعت بقلبي يمسك اوراق الشجر وفال الأنا مكسور ما عند اتزان. وفال الأنا مكسور ما عند اتزان. لقيت على باب الليل عم ترشح خطر. عمران قلبي بحبك وعشقك ملان. بيوم قلبي بحب غيرك انجبر. جاي أنا على الحفل كرمالك عشان أنت الوحيد بهالدنيا قلبي نظر. الله يلعن منظر الكاين، شيطان وصل إلي أخبار بتبكي الحجر. بعد الفراق بهالمساء قام الأمان. اتزوجتها بالليل والعشق انفجر، راحت سنين القحط والجاي الثمان. هيدي حكاية حب بالصبر انتصر وهيك انتهى بالعكس. المهم الصبر. شكرا لشعرائنا جميعا. نحن بدنا نقول ميرسي للشعراء الأمسية. بس رح اخبركم خبرية، بشعراء الأمسية في شاعر وشاعرة من أعضاء اللقاء، رح اطلب منهم يتفضلوا بيناتهم. باسكال وإلي تفضلوا. مش مشان انكم ميرسي، بس مشان انتم تقولوا ميرسي لغدير ولجوجو لاسم اللقاء. حتى كده تفضلوا غدير. لا مش هلاقي. تاني الصورة بتيجي أكثر بلاش. إلي طيب أنا إذا طلعت إيه برافو. Thank you.
شكرا. شكرا كثير لكم، شكرا. كانت الامسيه حلوه لكم كنتوا هون لانه احليتوها، والى امسيات قادمه ان شاء الله. فانت عم تقول لي يصورنا صوره وكفيت ما فهمت شيء. حتى يصورنا صورة كلنا سوا. تصور تصورت انا صورت هيك. معك معك.